شهيد الشهامة بمحافظة البحيرة ألقوه تحت عجلات القطار من أجل إنقاذ سائق توك توك من السرقة. أهلا بكم من جديد أعزائي متابعين قناتنا الكرام، على الله أن تكونوا بخير وبصحة جيدة وفي أحسن الأحوال. أدعوكم أولا الاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس. شهيد الشهامة بمحافظة البحيرة ودعه ملايين المواطنين اليوم في مشهد كبير جدا ألقوا به تحت عجلات القطار من أجل إنقاذ سائق توك توك من السرقة. قامت لصوصا ألقوا بمصطفى شهيد الشهامة سائق سيارة نص أجرة كانت تحمل بعض البضاعة لتوزيعها للجملة من أجل للسوبر ماركتات خلال هذه الفترة الحالية، وهو في رجوعه إلى محافظة البحيرة رأى إن 2 لصوصا يجرون وراء توك توك وراء سائق توك توك ويقومون بالمحاولة تكتيفه، وأخذ التوك توك غصبا عنه في الطريق، فنزل مصطفى وترك السيارة ليكاد يدافع عن سائق التوك توك، فأسابوا التوك توك اللصوصا وأمسكوا بمصطفى وحملوه ورموه تحت عجلات قطار محافظة البحيرة لكي يتوفى في الحال عروس الجنة. وقد ودعت محافظة البحيرة اليوم الشاب مصطفى 23 عاما في وسط حزن كبير جدا من جميع المواطنين بمحافظة البحيرة. وخلال هذه الفترة الحالية تلقت الأجهزة الأمنية اخطارا من سائق توك توك يدل أن هناك 2 لصوص تعرضوا لسرقة التوك توك، وأخذوا الذي قام يدافع عني حملوه ورموه تحت عجلات القطار. وتماكمت الأهالي بإمساك اللصوص وتسليمهم لرجال الشرطة، وتحرر المحضر اللازم بالواقع، وتولت النيابة العامة التحقيقات وأمرت بدفن الجثمان في محافظة البحيرة اليوم لكي يقوم بالدفاع عن التوك توك وسائق التوك توك. أعزائي متابعين قناتنا الكرام، أدعوكم وأدعو نفسي للدعاء للمتوفي بالرحمة والمغفرة يا رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.